مسافر زاده الخيال والسحر والعطر والظلال، ظمآن والكأس في يديه والحب والفن والجمال. أمسافر وحدك أو فايتني لتبعد عني وتشغلني. سهرة رايقة مع ألحان عبد الوهاب. حكيم عيون فهم في العين. أعتقد أن ما استمعتم إليه هو عبد الوهاب. لو لبست نظارة وعزفت على الأوضة أحس أن أنا قدامي محمد عبد الوهاب. مش مصدقة؟ طب شوفي. وإن جيت في يوم تشغلني طوعني وبعيد عني، إن حبيتك يبقى يا ويلك من حبي. حلقة النهاردة تقفل الموبايل وتروح مع أنغام محمد عبد الوهاب. دي أسعد حاجة. خايف أقول اللي في قلبي تتقل وانعند ويايا. احتفال بميلاده مع مئوية معهد الموسيقى العربية. يا دمعي يا ابتسامي، مهما كانت آلامي قلبي يحبك يا دنيا. هو الفنان السوري الكبير صفوان بهلوي. على نار الشوق أنا هستنى